سينمائيا دائما أعلن مهرجان البحر الأحمر المتوسط والسينمائي الدولي عن المشروعات التي تم اختيارها للمشاركة في مهرجان البحر الأحمر لسنة 2022. وشملت القائمة 12 فيلما من بينها مشروعين جزائريين، وذلك من الرابع إلى الخميس في الجزائر العاصمة، من تأليف وإخراج صوفيا دجامة ودوغماس للمخرج صالح إسعاد. كما يقدم المهرجان ورشات عمل وبرنامج أنشطة لتزويد المشاركين بالمهارات النظرية والعملية التي تساعدهم على الغوص في عالم السينما على مدى 8 أشهر. وتختتم هذه الفعاليات مع انطلاق دورة مهرجان البحر الأحمر، والذي سيقام بين الفاتح والعاشر ديسمبر القادم. للإشارة فإن المهرجان يقدم جائزتين عبارة عن دعم إنتاجي بقيمة 100 ألف دولار لكل مشروع.